السلام عليكم. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نديرو طريقة ديال الشرح كيفاش نصاوبو اون باج فيسبوك. اول حاجة كيكون البروفيل ديالنا هو هذا. كنبداو مثلا كنكليكيو على هنا، سواء كنكليكيو على هنا وكنديرو جيري لي باج، سواء كنكليكيو على هاد الباج ها هي هنايا وكنديرو كتعطينا créer une page. Voilà, كتعطينا هنايا créer une page tout simplement. Alors فاش كتعطينا هاد créer une page كنجيو لهنايا entreprise ou marque ولا figure locale public. حنايا اللي كيهمنا هو entreprise ou marque، حيت كنمثلو اون سوسيتي ولا عندنا دي برودوي كنبيعوهم. alors اول حاجه لو نون دو لا باج. لو نون دو لا باج خاصو يكون bien défini ou bien spécifique زعما الكاتيجوري اللي غنبارطاجيو مع الناس في لي برودوي اللي غنبارطاجيو معاهم في لاباج. مثلا غادي نديرو سونتي بوتي، ولا غادي نديرو كل واحد عنده الاختيار ديالو انه شنو يدير. من بعد فاش كتختار لو نون كدير كاتيجوري كتختار فيها لي كاتيجوري اللي بغيتي نتايا. من بعد غادي نزيدو نبدلو هاد لي كاتيجوري، هادي غير كبدايه نسميوها سونتي بوتي، وفي كاتيجوري نيت ديال سونتي اي بوتي. من بعد كدير كونتينيوي كتعطيك انها كتشارجا باش كتكريا لاباج ديالك. هنايا سا برون شويه دو طون، مي بون هنايا ليطاب اللي كتجي صافي دير انها تكريات لاباج. كيعطيوك انك امبورتي اون فوتو دو بروفيل، كدير امبورتي فوتو دو بروفيل. فوالا كتختار اي فوتو ديال البروفيل كيف ما بغات تكون. فوالا كتختار اون فوتو اللي تكون زعما زوينه وكتدل على ديك السميه اللي انت درتي في لاباج. من بعد فاش كتامبورتا لا فوتو دو بروفيل كيعطيوك امبورتي اون فوتو دو كوفرتور. حتى لا فوتو دو كوفرتور حتى هي تتكون مقادها مزيان ولا مصاوب شي فوتو اللي كتجي حتى هي زوينه على حساب لا كوفرتور، باش القارئ ولا الكليون اللي كيدخل لاباج كيشوف دوك لي فوتو دو كاليتي وكيعرف بلي راه كاينه شي حاجه دو كاليتي، حيت ليماج هي اللي كتجذب في انترنت. دونك حاولوا تبازاو على ليماج بزاف، تصاوبوا دي فوتو قبل ما تلوحوا قبل ما ديروا لاباج. هنا لاباج ديالنا كتكون تكريات بيان سور سي بون. اول ايطاب كنديرو لا فوتو دو كوفرتور، وقيلا ما دازتش كنزيدو كدير لها هاكا عاوتاني امبورتي اون فوتو دو كوفرتور. فوالا كتجي كدير لا فوتو دو كوفرتور سي بون. دابا راه دازت غتشارجا سي بون بارفي. هنايا تقدر تطلع وتهبط لا فوتو كيما بغيتي ودير لها اونجيستري سي بون. اول ايطاب كتبدا بها فاش كتكري لاباج هي بارامتر. كتجي البارامتر ديال لاباج هي كتكون الفوق وكتبدا كتموديفي في هاد لي بارامتر ديالك. اول حاجه جينيرال كتجي لي بوبليكاسيون دي فيزيتور. بوبليكاسيون دي فيزيتور اللي كدير فيها ديزاكتيفي لي بوبليكاسيون دي زوتر بيرسون سور لاباج، بمعنى انه حتى شي واحد ما يقدر يبوبليي شي حاجه في لاباج ديالك. اي حاجه تبوبليات في لاباج ديالك خصها تكون ديجا عندك درايه بها. من بعد كنجيو لهنا انفو سور لاباج. انفو سور لاباج كنديرو اول حاجه لا ديسكريبسيون. لا ديسكريبسيون ديالنا نقدروا نديرو شي ديسكريبسيون على حساب الكونتوني اللي دايرين في لاباج. votre solution pour une santé meilleure مثلا. كل واحد غادي يدير لا ديسكريبسيون ديالو على حساب لي برودوي، على حساب لو نون دو لاباج ديالو. هنا في لي كاتيجوري اللي عقلتو كنا درنا سونتي بوتي، هنا يمكن لينا اننا نقدروا نزيدو دوطخ كاتيجوري، مثلا بحال نزيدو مثلا سبور، نزيدو مثلا فيتنس، فوالا كوتش دو فيتنس ايتو.
ونديرو لها انغوجيستري. هنايا التليفون كنكليكيو على هاد بلس ان كنكتبو ماروك باش كيخرج لينا هاد 212. من بعد كنديرو مثلا النمرة ديال التليفون ديالنا كيف ما بلا زيرو بيان سور، كنديرو انغوجيستري. هنا لادريس ميل، سوا كتكون عندك اون ادريس ميل اللي ديجا خدام بها، سوا كتكون كتكري اون ادريس ميل سبيسيفيك لاباج باش كتبقى خدام بها مزيان وكتكون ما كتخلطش عليك الامور. الوغ من بعد ما كنديرو انغوجيستري الوغ من بعد ما كنديرو انغوجيستري كنديرو السيت ويب اللي ما عندناش، الايميل اللي ما كانش الا كنا كنكتبوه كنديروه، سينون كنديروه بلي راه ما كاينش. بون ليطاب اللي درتيها كدير لها انغوجيستري. من بعد كتجي لهادي اللي هي مهمه حتى هي لادريس اللي كديرها باش كتطلع في لي موتور دو ريشيرش، غابه صالي مثلا تيمارا، ولا الحي ديالك فين كتسكن. لا فيل كنقدروا نديرو اون ريجيون اللي هي مثلا صخيرات غابه. وهذه هي اللي مهمه حتى هي الكود بوستال. الكود بوستال في سلا كاين 11000، الرباط 10000، 10500، وتمارا فيها 12000. الوغ كان من بعد كنجيو كنديرو انغوجيستري لادريس ديالنا. من موراها لي زوغير كنديرو توجور اوفير، كنديرو انغوجيستري بيان سور. من بعد مونسيون ليغال نقدروا نزيدو فيها غير شي حاجه اللي هي كتدل على برودوي دو سونتي اي بوتي مثلا. كنزيدو فيها غير شي حاجه اللي هي كتدل على لو كونتوني دو لاباج. مي بون برودوي حتى هي تقدر تزيد فيها مثلا كومبليمون اليمونتير مثلا، ولا تزيد فيها اي كلمه كتدل على المنتوج ديالك في لاباج. هادو هما المعلومات اللي اون فوا كتصاوبهم ما كتعاودش ترجع ليهم. من بعد كنكليكيو على ميساجري ولا ميساج باش كنحلو هاد لا فونيتر هادي، وكنجيو لهنايا كنديرو ديماري اون كونفرساسيون ميسنجر، كنديرو ليها وي. كيعطينا هاد لو ميساج هذا باغ ديفو: بونجور ميرسي دو نوز افوار كونتاكتي سور ميسنجر بوزي نو فو كيسيون. الوغ تقدر دير لو موديفيي مثلا اي حاجه بغيتي تكتبها كتكتبها في الميساج كتبان هنايا سميتو. سينون كتخليه هذاك باغ ديفو الا بغيتي صافي كدير له انغوجيستري، بمعنى انه اي واحد دخل لاباج كيدخل كيطلع له داك لو ميساج باغ ديفو، عاد بحال الريبوندور اوتوماتيك. من بعد كتجي هنايا كدير واتساب وكتكري كتاسوسي واتساب مع فيسبوك. اسوسي واتساب مع فيسبوك، هنايا نيميرو التليفون ديالك بيان سور بلا زيرو، كدير 06 مثلا نيميرو التليفون ديالك تا وكتدير له انفويي لو كود. فاش كدير له انفويي لو كود كيجيك ان ميساج في واتساب فيه لو كود، وكتدخل داك لو كود وصافي هكا كيتاسوسيا الفيسبوك لاباج فيسبوك ديالك مع الواتساب. كوم سا يقدروا الناس يكونتاكتيوك باغ واتساب. هذه من جهه ديال لي بارامتر ولا كرياسيون لي زيتاب الاولين ديال لا كرياسيون ديال لاباج. من بعد كنجيو لهنايا مثلا في سميتو في البروفيل ولا في الباج الاولانيه زعما اللي كتبان للكليون كنديرو اجوتي بوطون. فاش كنديرو اجوتي بوطون انت كتختار مثلا الا فو كونتاكتي واش ابلي واتساب، الا كنتي درتي ديجا واتساب اسوسيتي راه كدير واتساب، درتي بغيتي دير ابلي راه كدير ابلي. من بعد كتجي كدير سويفون، كدير سويفون على حساب هذا البوطون اللي ديجا نتايا درتي. صافي اون فوا كدير سويفون كيعطيوك دير نيميرو التليفون ديالك اجوتي فوتر نيميرو التليفون، و بيان سور تو سامبلومون كدير نفس لي زيتاب. كدير هنايا
Maroc, وكتابي numéro de téléphone ديالك. Voilà, c'est bon, enregistré, terminé. وكتطلع لينا البوطون هنايا ديال ابلي. ça veut dire انه اي كليون كيجي كيكليكي على ابلي كيخرج له النيميرو تليفون ديالك كون سا الى ان اوت كليون. الوغ هنايا تدير نتايا اول واحد كدير لها جيم بيان سور. كتجي لهنا اول بوبليكاسيون غدير خاصها تكون مثلا كتجذب، خاصك تكون صاوبتي ديجا اون بوبليكاسيون ولا اون فوتو دو بوبليكاسيون اللي هي دو كاليتي زوينه، وتقدر تختار نتايا اللي بغيتي على حسب لو نون ديال لاباج ديالك. تقدر تختار اي بوبليكاسيون بغيتي هكا تكون صاوبتي لاباج. مي كتجي كدير اول حاجه باش كتلوحي بوبليكاسيون، انايا زعما في النظر ديالي انك كندير اوفر. اول حاجه كندير اوفر على اساس انني كنكري واحد لوفر لي كليون ديالي اللي غادي نبروموسيوني ليهم لاباج ديالي. مثلا غنديرو شونجي لا فوتو ديال لوفر، نقدروا نديرو مثلا اي برودوي نقدروا نديروه فوالا. مثلا نقدروا نديرو هاد بوبليكاسيون فوالا هنايا اي فوتو اللي كتدل على لو برودوي اللي بغيتي تبارطاجي مع لي جون. فوالا دابا هنا انا فوالا نقدروا نديرو هاد لانفيزيون فوالا لانفيزيون، ونديرو بورسونتاج د لا غوميز نحددوه نديرو مثلا 15%. هكا كتبان لينا لا فوتو ديالنا اللي بغينا نديرو ليها الغوميز ولا غنديرو ليها لوفر. كنجيو نديرو 15%. هنا كنكتبو لو تكست اللي بغينا يبان من بعد. هنايا انت لو تكست اللي غنكتبو هنا غيبان هنايا 15% دو غوميز سور الوي بلوسوم هيربال تي مثلا. سي بون ليكسبيراسيون ديال هاد ليكسبيراسيون اللي كتبان لينا هنايا نديرو ليها مثلا فيها هاد البروموسيون فيها واحد 5 جور ولا 6 جور، وغادي تسالي اون لين بيان سور ولا اون ماغازان. اون لين صافي دير الا كان عندك ديجا لو ليان ديال لا بوتيك كديرو هنايا، ولا ما كانش كدير اون ماغازان صافي دير لادريس اللي عطيتيهم نتايا ديجا عطيتيهم اللي درنا في لي بارامتر هي اللي كتدخل تمايا اون ماغازان. او كوم سا كيكونوا كيجيو لي كليون كيعرفوك فين كاين وكيجيو حتى لعندك باش كيعطيوك مثلا ما اما ولا كتبيع ليهم ما اما ولا كيعرفوك بلي راه قريب ليهم، وكوم سا كيتواصلوا معاك وكتبيع ليهم لو برودوي ديالك بكل اريحيه. هنايا كنقدروا نزيدوا مثلا لو بوطون. هذا البوطون هذا الاكسيون برينسيبال شنو نقدروا نزيدوا فيها؟ نقدروا نزيدوا فيها مثلا نديروا فيها اشتي ولا ابلي ولا ميساج. هنايا كنقدروا نبدلوا ولا اون سافوار بلوس نقدروا نديروا ابلي مثلا فوالا، نديروا اشتي على حساب لاكسيون اللي بغينا نديرو. الوغ هنايا انا ديجا عندي ان لين اون لين كنقدروا نزيدوه في لي بارامتر اوتوماتيكمون باش يبقى يبان لينا هنايا. من بعد صافي كدير مثلا لا ديسكريبسيون ديال لو برودوي ديالك. تقدر تزيد اون ديسكريبسيون مثلا فهمتي تشرح فيها لو برودوي. تقدر ديرو مثلا بالعربيه اشنو هو شاي اعشاب فوريفر ولا الوي بلوسوم هيربالتي سولون شنو نتايا اللي كتفضل. تقدر دير مثلا اون بتيت ديسكريبسيون اللي كتشرح لو برودوي بيان ديتايي اشنو فيه. بيان سور تقدر تستعمل لي هاشتاغ باش كوم سا كيبان لو برودوي
de quoi il s'agit. وباش اصلا هاد الاشتاغ هادو هما باش كتريفيرونسي لو برودوي، ولا فاش كيقلب شي واحد على لو برودوي كيلقى كيخرج ليه لو برودوي ديالك من الاولين. فوغيفر مثلا غنديرو تي، ونديرو اشتاغ اخرى مثلا فوغيفر ليفين. اي فوالا هادي هي لا بوبليكاسيون ولا لوفر الاولانيه ديالنا. من بعد كنديرو ليها بوبليي، اي كوم سا كنكونو درنا اول بوبليكاسيون في لاباج ديالنا. دابا ليطاب الثانيه ولا الحلقه الثانيه لا فيديو اللي جايه غنشوفو كيفاش غادي نديرو الاشهار لاباج، وكيفاش غادي نجبدو بزاف ديال الناس انهم يديروا لنا ليجيم ويوليو عندنا بزاف ديال المتابعين. هذا هو اللي كاين بالنسبه للكرياسيون ديال لاباج، وتبارك الله عليكم.